تعالوا النهارده نعمل كده غدا حلو قوي قوي، مش هياخد مننا وقت، في نفس الوقت كل الناس بتحبه. هنعمل ملوخيه، هقولكوا على شويه تريكات كده بعملها فيها، وهنعمل كمان رز بشعريه مفلفل كده وحلو قوي، ونعمل بقى لحمه بطريقه مختلفه شويه النهارده غير اللي احنا متعودين عليها. هنعملها بطريقه سهله وبسيطه وطعمها كان تحفه. بصوا الغدا كله كان حلو جدا. يلا نشوف طريقه مع بعض. اول حاجه هبدا بيها وهي الملوخيه دي كنت جايباها معايا وانا جايه من البلد، ريحتها بس وهي بتتقطف كانت قلب البيت. كمان قطعت معاها كده عودين كزبره خضراء، دي اختياري، لكن انا لما جربتها معاها فطلعت حلوه جدا. غسلتها كويس جدا وسبتها تنشف، وبعد كده هبدا اخرطها بالطريقه دي. انا بحب اخرط الملوخيه بالمخرطه لحد ما تنعم معايا بالشكل ده. نركن بقى الملوخيه على جنب، ودي هنبدا نجهزها قبل الاكل ب5 دقايق بالظبط. هنروح بقى نعمل اللحمه، وطبعا طالما في ملوخيه يبقى عايزين شوربه حلوه. معلقه زبده على النار هسخنها كويس، وابدا انزل بقطع اللحمه بالطريقه دي. اهم حاجه ان قطع اللحمه تدينا كده صوت اللي انتوا سامعينه ده، عشان المسام بتاعتها تتسد وتطلع دايبه معانا وحلوه جدا. هشوحها شويه في معلقه الزبده دي. بعد كده هنزل عليها برشه فلفل اسود وحبهان ومستكه وورق لورا، تقلبتين كده لحد لونها ما يتغير خالص. بعد كده انزل بالخضار بتاعي، بصلايه، جزرايه، طماطمايه، لو عندكم كمان كرفس بيبقى حلو جدا في الشوربه. انا ما كانش عندي فما حطيتوش المره دي. وتقلبتين كده وانزل بميه مغليه على اللحمه. اول ما تغلي اول غلوه بشيل الريم بتاعها بالشكل ده، وبعد كده بسيبها بقى تستوي على نار هاديه. احلى لحمه تاخدوها لما تسووها على نار هاديه. هنسيبها بقى تستوي على نار هاديه. كمان اعمل الرز، هحط معلقتين زيت كبار على النار في حله، وحوالي كوبايه شعريه هحمرها كويس لحد ما تديني اللون الذهبي دوت اللي انتوا شايفينه. وبعد كده كنت غاسله كوبايه رز، هحطها عليه واشوحها كويس جدا مع الشعريه مع معلقه ملح، وهحط له ميه مغليه بالشكل ده. كده بيطلع معايا مفلفل وجميل جدا. وانا ماشيه على الطريقه القديمه شويه، يعني بحط المعلقه على وش الرز كده، لما لقيتها اتغطت يبقى هو كده ميته مظبوطه. اول بقى ما يتشرب الميه بتاعته هبدا اوطي عليه جدا واسيبه يستوي على نار هاديه بالشكل ده. نروح بقى للحمه. اللحمه هنا خلاص استوت معايا او قربت تستوي، يعني فاضلها حاجه بسيطه جدا. هحط لها بقى ملح وفلفل اسود، اظبط الملح بتاعها يعني. بعد كده هبدأ اصفي اللحمة وهخلي الشوربة لوحدها واللحمة لوحدها. هنحط بقى معلقة زبدة في طاسة زي كده او صينية. اول ما تسيح هحط اللحمة تاخد بس تحميرة بسيطة جدا، يعني لونها يتغير بس بالشكل ده. وبعد كده انزل عليها بقى بصل وفلفل الوان وفلفل رومي وطماطمايه متقطعة بالشكل ده، يتشوحوا شويه. هحط لها بقى رشه فلفل اسود، معلقه صغيره 7 بهارات او بهارات لحمه، وملح بسيط جدا على حسب ما هي ما تكون محتاجه يعني. هشوح الخضار بقى مع اللحمه كويس، وبعد كده احط لها حوالي كبشتين شوربه او شويه شوربه صغيرين، واسيبها بقى تتشرب من طعم الخضار دوت مع الشوربه مع البهارات اللي حطيناها، بتطلع تحفه. ممكن بعد كده تدخلوها في الفرن او تطلعوها كده زي ما هي، بتبقى دايبه وجميله جدا. هنغطي عليها ونسيبها على نار هاديه لحد ما نعمل الملوخيه ونظبط الرز. وهنا الرز فاضل له 5 دقايق بالظبط، واطفي عليه. جبت بقى معلقه زبده وقلبتها كده مع الرز، بتدي ريحه رهيبه للرز، بتبقى جميل جدا ومفلفل. وطالما فاضل لنا بقى 5 دقايق على الرز عقبال ما ننزله من على النار، هنعمل الملوخيه في 5 دقايق بالظبط. حطيت الشوربه غليت على النار، نزلت بنص كميه الملوخيه، انا ما عملتهاش كلها، وهقلبها بالشكل ده، وهسيبها بقى على جنب على نار هاديه، وابدأ اعمل طشة الملوخية. جبت طاسة حطيت فيها معلقة زبدة وشوية زيت وتوم مفروم وكزبرة ناشفة، كله كده مع بعضه. قعدت اقلبها لحد ما اتحمرت معايا كويس جدا بالشكل ده. وعندي هنا الملوخية حطيت لها رشة السكر اللي انا قلتلكوا عليها، وبس كده كل حاجة جاهزة معايا. ننزل بقى بالطشة دي على الملوخية، بتبقى جميلة جدا ولا ريحتها قلب البيت. طبعا الملوخيه فلاحي بقى، جايباها وانا جايه مع الكزبره، حلوه جدا برضو، مديالها ريحه حلوه قوي. وكمان الرز معلقه الزبده اللي حطيتها له في الاخر دي بتنقله في حته تانية خالص.
وهنا بقى اللحمة كمان استوت ودايبة معايا وحلوة جدا جدا. بصوا غدا مفيش بعد كده. غرفت الرز بالشكل ده وحطيت طبق كده وفيه بقى ملوخية. دلعت العيال النهاردة قوي. واللحمة زي ما انتوا شايفين دايبة وحلوة جدا جدا. الفلفل ادالها طعم حلو قوي. وبصوا دايبة وحلوة جدا. ممكن زي ما قلت لكم تحطوها في طاجن وتحطوها في الفرن او تطلعوها زي ما هي كده بالظبط كده سريعة، ما خدتش مننا وقت وغيرنا في طعمها من مسلوقة للشكل اللي انتوا شايفينه ده، والطعم كمان اختلف خالص. وبس كده.